بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني في الديفرنشيشن لتانية ثانوي، بنتكلم على الليميت تكملة للدرس الأولاني. في لو نقدر نشتغل بيه بعض المسائل. اللو ده بيقول لو في ليميت extends to a، هو بيحقق 5 شروط. إذا اتحققوا نقدر نتعامل مع المسألة. لو هنا x هنا x هنا x، لو هنا a هنا a هنا a، لازم الإشارات تبقى ماينس. لازم الباور اللي فوق يكون ايكوال، لو ده ام يبقى ده ام. لازم الباور اللي تحت يبقى ايكوال، لو ده ان يبقى ده ان. لو اتحققت الشروط دي باخد الباور اللي فوق على الباور اللي تحت تايم الرقم اللي هنا اللي هو الاي، الباور اللي فوق ماينس الباور اللي تحت. لو حققت ال5 شروط دول في اي مسألة اقدر احل بيها. فور اكزامبل، لو احنا اتعاملنا مع بعض المسائل اللي موجودة، ليميت x باور 7 minus 128 over x minus 2 x tends ل 2. طبعا اول خطوه انا بعوض عن الاكس ب 2 دايركت سبستيوشن، هتطلع 0 على 0. مش هتنفع فاكتورايز عشان الاكس باور 7، ولا اللونج ديفيجن هتبقى طويله، ولا كونجيجيت لان انا ما عنديش شروط، وبالتالي هحاول اطبق القانون. القانون بيقول ليميت اد اكس تندز ل 2 اللي هو قايلها لي. انا بظبط القانون زي ما انا عايز، ماليش دعوه مكتوب ايه. ادي اكس وادي اكس وادي اكس، 2 وادي 2 وادي 2، ولازم الاشاره تبقى ماينس. الباور اللي فوق لازم يبقى ايكوال. طب ده باور 7 يبقى انا هحط هنا باور 7 زيها، والباور اللي تحت هنا باور 1 يبقى انا هتبقى باور 1. هل ال5 شروط كده مكتملين؟ طب هل اللي انا كتبته ده زي اللي فوق؟ يعني 2 باور 7 لو انت حسبتها بالكالكوليتور تطلع 128 برضه هلاقيها لذلك الاجابه هتكون الباور اللي فوق على الباور اللي تحت اللي هو 7 اوفر 1. طيب الرقم اللي هنا اللي هو 2 هيبقى باور 7 ماينس 1 اللي هي باور 6، اذا هتطلع 7 في 2 باور 6، واقدر اجيبها بالكالكوليتور. المسألة التانية، لو انا بقول ليميت x باور 4 ماينس 81 اوفر x ماينس 3 و x tends to 3، نفس الفكرة. ليميت x tends to 3، انا هظبط مسألتي زي ما انا عايز، دي x دي x ودي x. ال3 هنا 3 وهنا 3، ماينس وماينس. هخلي الباور اللي فوق زي بعض باور 4، وهخلي الباور اللي تحت زي بعض باور 1. اللي انا كتبته ده يتوافق مع المسألة، ان 3 باور 4 ب 81، وبالتالي الإجابة هتطلع ايكوال. الباور اللي فوق على اللي تحت هتبقى 4 اوفر 1 تايم الرقم اللي هنا اللي هو 3 باور 4 ماينس 1، واقدر اطلع الإجابة تبقى 4 في 3 باور 3 واطلع الإجابة. ليميت x باور 5 ماينس 1 اوفر x باور 3 ماينس 1 x tends to 1، نفس الفكرة. لو عوضت هتبقى 0 على 0، لازم ابتدي اختار طريقة. x tends to 1 هبتدي اظبط دي x ودي x، دي 1 ودي 1، ماينس وماينس. الباور اللي فوق دي 5 تبقى الاتنين 5، دي 3 تبقى الاتنين 3. الباور اللي فوق على الباور اللي تحت هتبقى 5 اوفر 3 تايم ال1 هنا باور 5 ماينس 3. طبعا 1 باور اي حاجة ب1، فهتطلع الإجابة 5 اوفر 3. يبقى انا بظبط الشكل زي ما انا عايز. ليميت السؤال الرابع x باور 6 ماينس 64 x باور 5 ماينس 32 و x تندز ل 2، برضه دايركت سبستيوشن تبقى 0 على 0. شوف طريقة حل تانية. x تندز ل 2، دي x ودي x، ال2 هنا 2 وهنا 2، ماينس وماينس. الباور اللي فوق زي بعض، الباور اللي تحت زي بعض. 2 باور 6 هي 64، وال 2 باور 5 هي 32، اذا الكلام ده هو نفسه اللي موجود فوق. تبقى الإجابة 6 اوفر 5 تايم الرقم اللي هنا اللي هو 2 باور 6 ماينس 5، وبطلع الإجابة 6 اوفر 5 تايم ودي 2 باور 1 اللي هي ايكوال 2، فتطلع 12 اوفر 5. ادي مسألة. المسألة اللي بعدها بتقول ليميت x باور 5 بلس 32 اوفر x بلس 2 و x تندز ل 2. هو بيجيبها بلس عشان انت تخاف وتقول ازاي هحولها. لا، حول عادي مفيش مشكلة. مش x تندز هنا نيجاتيف 2، سوري، x تندز تو نيجاتيف 2، انا لما هعوض دايركت سبستيوشن 0 على 0. طيب ابتدي اظبط القانون. x يبقى x و x، نيجاتيف 2 تبقى نيجاتيف 2 ونيجاتيف 2، لازم الاشارة تبقى ماينس، لازم الباور اللي فوق يبقى ايكوال، لازم الباور اللي تحت يبقى ايكوال. اذا الاجابة 5 اوفر 1
تايم نيجاتيف 2 باور 5 ماينس 1 اللي هي باور 4، يعني 5 في 2 باور 4 اللي هي 16 ايكوال 80. السؤال اللي بعده ليميت 1 over x باور 5 minus 1 over 3 باور 5 1 over x باور 2 minus 1 over 3 باور 2 و x tends to 3. نفس الفكرة اقدر احلها دي لو طلعتها من تحت لفوق تبقى x باور نيجاتيف 5، 3 باور نيجاتيف 5 طلعتها من تحت لفوق x باور نيجاتيف 2، 3 باور نيجاتيف 2 و x tends to 3. الشروط متحققة الاكس اهي والثري اهي، بار اللي فوق ايكوال واللي تحت ايكوال، اشارة نيجاتيف، اذا الاجابة هتبقى نيجاتيف 5 اوفر نيجاتيف 2 تايم 3 باور نيجاتيف 5 ماينس نيجاتيف 2 اللي هي بلس 2. ده هتطلع 5 اوفر 2 وهتطلع 3 باور نيجاتيف 3 اللي هي هتطلع 5 اوفر 2 تايم 1 اوفر 27 اللي هي هتطلع 5 اوفر 54. السؤال اللي بعده ليميت 16 x باور 4 minus 1 2x plus 1 و x tends to negative half. الفكرة هنا ان احنا نظبط الحتة دي، ما احبش انا الفراكشن، التعامل مع الفراكشن ساعات بيلخبط بعض الناس، فبنقول ايه كأنك بتضرب سيزر، فلو ضربت سيزر ال2 هتروح تبقى جنب الاكس، يبقى كأنك بتنقل ال2 وتحطها هنا وتبقى 2x tends to negative 1. بقية المسألة هي زي ما هي x باور 4 minus 1 على 2x plus 1. طبعا المفروض ان ده بعد ما عوضنا فهتطلع 0 على 0. نبتدي نفبرك مسألتنا بقى. هنا 2x tends to negative 1، يبقى هنا 2x وهنا 2x وهنا نيجاتيف 1 وهنا نيجاتيف 1. الباور اللي فوق يبقى زي بعض اللي هو باور 4، والباور اللي تحت يبقى زي بعض اللي هو باور 1، ولازم الإشارة تبقى نيجاتيف. لو جيت أشوف الكلام ده هلاقيه هو اللي فوق بالظبط، وبالتالي الإجابة هتطلع 4 over 1 تايم الرقم اللي هنا اللي هو نيجاتيف 1 باور 4 ماينس 1، تطلع الإجابة في الآخر نيجاتيف 4. السؤال اللي بعده زيه ليميت 32x باور 5 بلس 1 على 8x باور 3 بلس 1 x tends to نيجاتيف هاف. نفس الفكرة، لما اعوضه هتطلع 0 على 0. هبتدي اقول لنفسي اظبط الجزئية دي، هطلع ال2 هنا تبقى 2x tends to نيجاتيف 1، وابتدي افبرك مسألتي. دي 2x يبقى انا 2x و 2x نيجاتيف 1 ونيجاتيف 1. الباور اللي فوق كان 5 يبقى خلي الاتنين 5، الباور اللي تحت كان 3 يبقى خلي الاتنين 3 وحط اشارة النيجاتيف. لو جيت تشوف ده هتلاقي هو نفسه اللي فوق بالظبط، وبالتالي الإجابة الباور اللي فوق على الباور اللي تحت تايم الرقم اللي هنا اللي هو نيجاتيف 1 الباور اللي فوق ماينس اللي تحت، هتطلع الإجابة في الآخر 5 over 3. السؤال اللي بعده ليميت x باور 5 over 3 ماينس 32 x ماينس 8 و x tends to 8. نفس الفكرة، أنا عشان أحل ببتدي أظبط مسألتي زي ما أنا عايز. x tends to 8 يبقى هنا x وهنا x، هنا 8 وهنا 8 ماينس وماينس. الباور اللي فوق هنا 5 over 3 يبقى أخلي ده 5 over 3، الباور اللي تحت 1 يبقى ده ب 1. طب هل 8 باور 5 over 3 هي ب 32؟ لو جربت على الكالكوليتر هتلاقيها هي. ذاك الإجابة الباور اللي فوق على تحت 5 over 3 over 1 ب 5 over 3 تايم 8 باور الباور اللي فوق ناقص اللي تحت يعني 5 over 3 ماينس 1. هبتدي احسب الكلام ده بالكالكوليتر واطلع الإجابة. السؤال اللي بعده ليميت x باور 3 ماينس كيوبك روت للإكس اوفر x كيوبك روت للإكس ماينس 1 و x tends to 1. أولا أقدر أخد شكل معين، طبعا بعد ما اعوض تعويض مباشر 0 على 0. x باور 3 زي ما هي، دي تعتبر x باور 1 over 3، ودي x في x باور 1 over 3. لما دول يتضربوا في بعض تبقى ليميت x tends to 1 اللي فوق x باور 3 ماينس x باور 1 over 3، واللي تحت لما اجمع الباور اللي دول هتبقى x over 4 باور 4 over 3 ماينس 1. عشان اطبق القانون المفروض ده يبقى x وده يبقى رقم،
طب ده اكس ازاي؟ يبقى لازم اخد كومن فاكتور، يبقى اخد اكس باور 1 اوفر 3 كومن فاكتور. لما اخد اكس باور 1 اوفر 3 كومن فاكتور بعمل ده ماينس ده، فبتطلع اكس باور 8 اوفر 3 ماينس 1، وهنا اكس باور 4 اوفر 3 ماينس 1. الليميت زي ما هي. الليميت هنا تتوزع على مسألتين، ليميت اكس باور 1 اوفر 3 لوحدها تايم ليميت اكس باور 8 اوفر 3 ماينس 1 اكس باور 4 اوفر 3 ماينس 1. دي اكس تندس تو 1 ودي اكس تندس تو 1. دي بالدايركت سبستيتيوشن هتطلع 1، ودي هحاول اطبق عليها القانون، فهخلي ال 1 ده 8 اوفر 3 هنا و 4 اوفر 3 هنا. طبعا 1 بار اي حاجه ب 1 فمش هتفرق، وبالتالي الاجابه هتبقى 8 اوفر 3 ديفايدد 4 اوفر 3 تايم ال 1 اللي مكتوب هنا، وبعد كده 8 اوفر 3 ماينس 4 اوفر 3. 1 بار اي حاجه ب 1، ودي هتطلع الاجابه ايكوال 2. السؤال اللي بعده ليميت اكس باور 5 ماينس 4 روت 2، وهنا اكس ماينس روت 2 اكس تندس تو روت 2. هو بيحاول يخضني بس هي الموضوع عادي جدا. ليميت اكس تندس لروت 2. خلاص احنا فهمنا احنا عايزين نعمل ايه. دي اكس يبقى دي اكس يبقى دي اكس، روت 2 يبقى روت 2 يبقى روت 2، ماينس لازم ماينس. باور اللي فوق 5 يبقى هخلي دي 5، باور اللي تحت 1 هخلي دي 1. لو عملت روت 2 باور 5 هتطلع فوق روت 2. اذا ده هو ده بس مكتوب بشكل القانون. الاجابه 5 اوفر 1 تايم روت 2 باور 5 ماينس 1. دي روت 2 باور 4 اللي هي ب 4 في 5 ايكوال 20. اللي بعدها ليميت اكس باور 4 ماينس 9 على اكس باور 5 بلس 9 روت 3 واكس تندس تو نيجاتيف روت 3. نفس الفكرة لو عوضت 0 على 0. لو ابتديت اشتغل بالقانون ليميت اكس تندس تو نيجاتيف روت 3، بحط اكس واكس نيجاتيف روت 3 ونيجاتيف روت 3 ماينس وماينس. البار اللي فوق كان 4 يبقى اخلي دي 4، البار اللي تحت كان 5 يبقى اخلي دي 5. لو شفت دي هلاقيها هي دي، ولو شفت دي هلاقيها هي دي. يبقى الإجابة 4 over 5 تايم نيجاتيف روت 3 باور 4 ماينس 5 تطلع ايكوال نيجاتيف 4 روت 3 باور نيجاتيف 1 على 5، وبالتالي هتطلع المفروض نيجاتيف 4 على 5 روت 3. والكالكوليتر ممكن هتطلعها لكم نيجاتيف 12 على نيجاتيف 4 روت 3 على 15. ممكن هتطلع بالشكل ده. السؤال اللي بعده هو بيحاول يقول لي طب لو الموضوع معكوس، يعني هنا 128 وهنا اكس باور 7 وهنا 32 ماينس اكس باور 5 واكس تندس تو 2. قال لي مش هتفرق حتى لو اتعكس. ليه؟ لان انت ممكن تظبطه اساسا انك تاخد اشاره نيجاتيف فوق كومن فاكتور، فيبقى اكس باور 7 ماينس 128، واشاره تحت كومن فاكتور اكس باور 5 ماينس 32، وكده كده اشارتين هيتشالوا مع بعض، وتبتدي تظبط مسألتك. ليميت اكس تندس ل 2، اكس واكس 2 و 2 ماينس وماينس، باور 7 دي باور 7 باور 5 دي باور 5. الإجابة هتطلع 7 over 5 تايم 2 باور 7 ماينس 5، وبطلع الإجابة. السؤال اللي بعده حالة تانية من أنواع المسائل بقى. لما يقول ليميت x plus 1 باور 13 ماينس 1 over x و x تندس to 0. لو عوضت هتطلع 0 على 0. طب اللي فوق ده براكت باور 13 ما اقدرش اتعامل معاه، ما اقدرش افكه، ما اقدرش ادخل عليه حاجه، وما اقدرش اخرج منه حاجه. لذلك المفروض عشان نتعامل معاه يبقى هو القائد بتاع المساله، هو اللي هيمشي لي المساله كلها على طريقته هو. وبالتالي ليميت x بلس 1 باور 13 ده مش هقدر اغير فيه اي حاجه، وال1 اللي جنبه ده انا ممكن اكتبه 1 باور 13 عشان ياخدوا نفس الباور. طب اذا اللعبه موجوده تحت، اللعبه اللي تحت كان هي المفروض مكتوبه x. طب هنعمل ايه؟ قال لي الاكس دي انا ممكن ازود 1 وانقص 1، يبقى انا ما غيرتش حاجه، بس خليت شكل البراكت ده زي اللي فوق. وبالتالي هي نفس الفكره، اكس تندس تو 0 هنا انا عايزها اكس بلس 1، فزود هنا 1 وازود هنا 1، فبقت مسالتي ليميت اكس بلس 1 تندس تو 1.
بقت هنا x بلس 1 باور 13 ودي 1 باور 13 ودي بقت x بلس 1 باور 1 ودي 1 باور 1. كده الشروط بتاع المسألة اتحلت. البراكت زي اهو، ال1 زي اهو، اشارة نيجاتيف، الباور اللي فوق ايكوال واللي تحت ايكوال. تطلع الإجابة 13 اوفر 1 تايم 1 اللي هو هنا باور 13 ماينس 1 اللي هو باور 12. طبعا 1 باور 12 في 1 فتطلع الإجابة ايكوال 13. السؤال اللي بعده بيقول limit x minus 4 باور 6 minus 1 over x minus 5 و x tends to 5. نفس الفكرة، لو انا عوضتها هتطلع 0 على 0. معايا براكت باور 6 ما اقدرش اشتغل عليه، ما اقدرش اعمل فيه اي حاجة، لذلك الشغل كله عن طريق ان انا اشتغل اوصل اللي تحت يبقى شبهه. طب ازاي اوصل اللي تحت يبقى شبهه؟ ان انا احاول اعمل براكت يبقى شبه اللي فوق، بمعنى x minus 5 دي انا اقدر اكتبها بشكل تاني. اللي فوق ده زي ما هو مش هنقدر نلعب فيه، ال1 ده ممكن اكتبه 1 باور 6. x minus 5 دي اقدر اكتبها x minus 4 minus 1 عشان يبقى ده شبه ده. طب هنا x كانت tends to 5، انا عايزها x minus 4، هنقص هنا 4 وهنقص هنا 4 فتبقى مسألتي limit x minus 4 tends to 1، وهنا بقت x minus 4 باور 6 minus 1 باور 6 على x minus 4 minus 1. الباور اللي فوق على الباور اللي تحت تبقى 6 على 1 تايم الرقم اللي هنا اللي هو 1 باور 6 minus 1 وتطلع الإجابة في الآخر equal 6. السؤال اللي بعده limit 3 plus 6h all power 4 minus 81 over 5h والh tends to 0. برضه direct substitution 0 على 0. عايز اخلي اللي تحت شبه اللي فوق. طب اللي تحت 5h لكن اللي فوق 6h، فاول حاجه هعملها هسحب ال5 دي بره، كانت موجوده في الدينومينيتور فهتتكتب في الدينومينيتور وتبقى ليميت الباقي كل ده زي ما هو 3 بلس 6h والباور 4 ماينس 81 وهنا بقت h و h tends to 0. طب انا عايزه h، لا انا عايزها 6h، فقال لي ممكن اعمل ايه؟ ممكن اضرب تحت هنا في 6 واضرب هنا في 6 بس هضربها بره فتطلع 6 اوفر 5 بره وتبقى ليميت h tends to 0. بقت مسألتي تحت 6h وفوق 3 بلس 6h all باور 4 ماينس 81. 6h زي 6h. طيب عايز جنبها بلس 3 فقال لي يبقى خلاص ممكن نزود بلس 3 وننقص 3 عشان نخلي البراكت ده شبه اللي فوق. نبتدي بقى نحاول نظبط شكل المسألة. اللي عملته هنا هعمله هنا. انا عايزها 6h فهضرب في 6 هنا وهضرب في 6 هنا. لما هضرب في 6 هتبقى 6h tends to، ولما اضرب في 6 هتبقى 0. هزود 3 هنا وازود 3 هنا تبقى هنا 3 بلس 6h بقت tends to 3، يعني بره 6 على 5. الليميت بتاعتي بقت 3 بلس 6h tends to 3. هبتدي اظبط مسألتي، مادام 3 بلس 6h هنا تبقى هنا زيها تبقى هنا زيها وهم فعلا موجودين اهم قدامي. ال3 تبقى هنا زيها هنا زيها ماينس وماينس باور 4 باور 4 باور 1 باور 1. لو جيت اشوف 3 باور 4 هي ايه تبقى الشكل اتظبط. 6 اوفر 5 دي معايا تايم الباور اللي فوق اللي تحت اللي هي 4 اوفر 1 تايم ال3 باور 4 ماينس 1 وبطلع الاجابه. نخلي بالنا ظهر جنب المساله 6 اوفر 5. احنا قلنا 6 اوفر 5 دي ظهرت ليه؟ هي الكوفيشن بتاع الاتش اللي فوق والكوفيشن بتاع الاتش اللي تحت، لازم تظهر معاك جنب المساله وانت بتحل. السؤال اللي بعده ليميت 1 بلس 3x all باور 9 minus 1 على 1 بلس 5x all باور 8 minus 1 و x tends to 0. البراكتين مش شبه بعض، لا اقدر اغير اللي فوق ولا اقدر اغير اللي تحت. فقال لي ممكن ايه؟ ممكن تقسمها مسألتين. اللي فوق اهو يتكتب 1 بلس 3x باور 9 minus 1 واللي تحت يتكتب 1 بلس 5x باور 8 minus 1 بس ابعدهم عن بعض عشان ما يضايقوش بعض و x tends to 0. طيب
لو ضربت تحت في اكس هنا هضرب فوق في اكس هنا، ما غيرتش اي حاجه. طب انا هنا عايزها 3 اكس عشان تبقى شبه اللي فوق، يبقى هضرب تحت في 3 والمفروض اضرب فوق في 3، هخليها بره. طب هنا انا عايزها 5 اكس، هضرب فوق في 5 يبقى المفروض اضرب تحت في 5، هخليها بره. يبقى هنا 3 دخلتها لدي و5 دخلتها لدي، تبقى 5 اكس فوق، اكتبها بقى مظبوطه، 5 اكس فوق. طيب دي محتاجه بلس 1 ماينس 1، فهزود عليها بلس 1 ماينس 1، هزود لها بلس 1 ودي ماينس 1 تبقى شبه اللي فوق. ودي هزود لها بلس 1 ماينس 1 تبقى شبه اللي تحت، وكأني ما غيرتش حاجه. نفس اللي عملته هنا هعمله، هقسم مسألتي تعتبر نصين، 3 على 5 اللي بره دي اهي ليمت. بالنسبة للمسألة الأولى 1 بلس 3 اكس باور 9 ماينس 1 هخليها باور 9 على 1 بلس 3 اكس ماينس 1. المسألة اللي بعدها تبقى ليمت 1 بلس 5 اكس ماينس 1 على 1 بلس 5 اكس باور 8 ماينس 1 اللي هو يعتبر باور 8. اكس تندس تو 0 هنا واكس تندس تو 0 هنا. هبتدي اظبط اكس تندس تو 0 اللي مكتوبه دي ازاي. انا عايزها هنا 3 اكس، فهضرب في 3 وهضرب الناحيه التانيه في 3 فهتبقى 0. وبعد كده انا عايزها 1 بلس 3 اكس، هزود 1 هنا وهزود 1 هنا، بقى الشكل بتاعي كده. نفس الكلام هنا، بس هنا هضرب في 5 فتبقى 5 اكس و0 في 5 ب0. بعد كده هزود 1 تبقى 1 بلس 5 اكس تندس تو 1. كده الشكل اتظبط هنا والشكل اتظبط هنا. دوت 3 على 5 اللي بره ما ننساهاش، تايم الباور اللي فوق على اللي تحت تبقى 9 اوفر 1، تايم الرقم اللي ظهر هنا بقى 1 باور 9 ماينس 1، تايم الباور اللي فوق على اللي تحت هتبقى 1 اوفر 8، تايم الباور الرقم اللي ظهر هنا 1 باور 1 ماينس 8. طبعا 1 باور اي حاجة ب1، فدي هتطلع 3 على 5 تايم 9 تايم 1 اوفر 8 هتطلع 27 اوفر 40 وتبقى هي دي الإجابة. السؤال اللي بعده ليميت x بلس 2 باور 5 ماينس 32 على x باور 2 بلس 8x و x تندس تو 0. أول حاجة هعوض فهتطلع 0 على 0. تحت x باور 2 ما تنفعش تبقى x باور 2، لازم تبقى x زي اللي فوق. بالتالي هاخد كومن فاكتور تحت x فتبقى x بلس 8 و x تندس تو 0. طب اللي تحت ده لازم ينفصل لمسألتين، اللي فوق لسه زي ما هو. طب مين يفضل مع المسألة ومين ينفصل لوحده؟ هو دايما بيقول لي الزيرو فاكتور يفضل مع المسألة، يعني الزيرو فاكتور اللي هو الاكس ماينس 0 اللي هو باكس، يبقى الاكس يفضل على المسألة والاكس بلس 8 كأنه يروح يشوف له مسألة تانية، بمعنى ان انا هفصلها مسألتين. ليميت تايم ليميت هيفضل فيه الاكس مع الاكس باور 2 اكس بلس 2 باور 5 ماينس 32، ودي اكس بلس 8 تروح مسألة تانية ويعتبر فوقيها بقت 1. هنا اكس تندس تو 0 وهنا اكس تندس تو 0، دي ما فيهاش مشكلة، دي هنعوض فهتطلع الإجابة 1 اوفر 8. طيب دي بقى اللي فيها مشكلة لازم تتظبط، وقلنا هتتظبط على حسب البراكت اللي فوق. لو البراكت اللي فوق اكس بلس 2 هزود 2 وانقص 2 بقى البراكت زي البراكت. هنا برضو هزود 2 وازود 2 الناحية التانية تبقى اكس بلس 2 تندس ل 2. دول شبه بعض، ادي ليميت اكس بلس 2 تندس ل 2. نبتدي نظبط المسألة، اكس بلس 2 هنا واكس بلس 2 هنا، 2 هنا و2 هنا، ماينس وماينس، باور 5 يبقى ده باور 5، باور 1 تبقى ده باور 1. كده ده متوافق مع اللي فوق، فالإجابة تطلع 5 اوفر 1 تايم 2 باور 5 ماينس 1، بس ما ننساش ان هنا في كمان 1 اوفر 8. ده هتطلع 5 في 2 هنا باور 4 في 1 اوفر 8 وتطلع الإجابة ايكوال 10. آخر مسألة ليميت x باور 15 بلس x باور 9 ماينس 2 على x ماينس 1 و x تندس تو 1. دايركت سبستيتيوشن 0 على 0. هبتدي احاول اظبط المسألة. طب اللي فوق دول 3 ترم يبقى لازم اخليهم 2 ترم. ازاي؟ انا ممكن اعمل هنا اقول x باور 15 وادي x باور 9 والنيجاتيف 2 دي هخليها نيجاتيف 1 ماينس 1، ودي دي نيجاتيف 1 ودي دي نيجاتيف 1.
وبعد كده اوزع المسألة كأنها مسألتين. ليميت اكس باور 15 ماينس 1 في مسألة على اكس ماينس 1 بلس واكس باور 9 في مسألة ماينس 1 على اكس ماينس 1. طبعا اقدر اعمل ده باور 15 وده باور 9، خلي الباور زي بعض يبقى المسألة اتظبطت. يبقى دي هتطلع 15 على 1 تايم 1 باور 15 ماينس 1 بلس، ودي هتطلع 9 على 1 تايم 1 باور 9 ماينس 1. دي هتطلع 15 ودي هتطلع 9، تطلع الإجابة ب 24. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.